وإلا Voilà. اش كدير هنا؟ وبغيت نبيع خبيزه نطيبوا غديوه اليوم. اسمعيني اسمعيني، هنيني بالخبيزه دابا. واخا، ها الخبيزه، يلاه زيدني. بغيتك في هذا الموضوع. الله يسمعني اخبار الخير. غدا ان شاء الله رجلي على رجلك غنمشيو لعند بنات عمي المدينه. بنات عمك الله تخرج عليك الشمعة عليهم. تمنيت في هذه الشمعة ماني موحش فيهم، غادي عندهم نزورهم. انا بغيت نمشي لك الدار اللي عندهم، ما هما ما عندهم لا خوهم لا والو، بغيت نبيع على ظهرهم. زيد. ولكن المشكلة مع ديك ابتسام، انا راه خممت ليها الليل كامل البارح، ما دانيش النعاس. انا في العشية غنمشي ناخذ فلوس الارض اللي كاري للدري. واخا، زيد. يعطيني فلوسها، وبهذيك الفلوس غناخذ الغبرة البيضاء، المخدرات. انت كديرها؟ ويلا كديرها وانا نقدر نتعدى بها. كنعرف واحد السيد تمايا في المدينة كيبيعهم، غنمشي عنده حسي ميسي ناخذها من عنده وغادي نمشيو عندهم نزوروهم. غادي راسك كي بنيتي لاباس، انا ما نخافش عليك. حلو عفريت، ديرها وتقد بها. تسنتي لي الويده. اول حاجة هذيك ابتسام غنصيفطها للحبس. راه قلت لك ديرها وتقد بها. وثاني حاجة يبقاو لي ديك جوج، جميلة وزينب، دوك راه خذها فوق الطعام، احيان ساهل هذوك. ايوا ان شاء الله نلحقوهم ان شاء الله ويفرج فيها، نفرج فيها، ما نقول فرج فيها الله. اه، من دابا قال لي خبيزه، وفي العشية جمع حوايجك باش نمشيو غدا ان شاء الله المدينه. يلا سير. يلا. يلا سير ان شاء الله. بسم الله. ما كي كتشوفيش الساعة؟ ها؟ ما كي كتشوفيش الساعة؟ ما كنشوف واش باقي الحال ولا مشى الحال. خودي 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 هادشي في الكتاب. انت واش ما غادي تحيدي داك التليفون؟ لعبة. وحيدي التليفون، راه الصباح هاد الناس راه كيفطروا وكيمشيو للمدرسة، وملي يجيو من المدرسة يحفظوا حفاظتهم، وديك الساعة بغيتي تلعبي تلعبي ديك الساعة. فهمتيني، وقيلا باغا نقول شي حاجة. وانا كنشوفك كتشوفي في الساعة مدعوقة، ما فهمتش والو. الصراحة باغا نهضر معاك في داك الموضوع ديال داك الأرض اللي في البلاد، باغا ندير مشروع. وانتي اش دخلك ديك الأرض؟ راه شادة ولد عمي. ولكن أنا الصراحة ما قدرتش نبقى جالسة وخدامة عند الناس وهداك الشيء، باغي ندير المشروع ديالي. شوفي اختي، الحمد لله وشكرا اننا حنا جالسين في الدويره هادي وما كنخلصوا لا كرا لا حتى شي حاجة، بلا ما تزيدينا في المشاكل وتزيدينا في الصداع. واه دابا الصراحة دابا الا دارت ال projet ديالي نقدر نعاونك ونعاون اختي حتى هي. دابا انا نسولك واحد السؤال وجاوبيني. شنو هو؟ واش انا عمري شكيت عليكم؟ واه الصراحة. واش عمري قلت لك انا محتاجه ولا باغا؟ الصراحة لا. ايوا صافي، انت كتشوفي انا كنتقاتل معاكم. ولكن يد وحده راه ما كتصفقش. ما شكيتش عليك اختي، نهار اللي نشكي عليك، نهار اللي نشوف راسي صافي تشديت، ديك الساعة نجي نشكي عليك عاد ديري شي محاولة. اما انا دابا الحمد لله انا بصحيحتي وقادرة عليكم نتوما بجوج. زعما ما بغيتيش اللي يعاونك خلي اختي تعاونك، غير خلي اختي تعاونك، انا غادي نعاونكم بالقرايه. انت عاونينا عا بالماكله، انت ما لا، تعاونينا لا لا، لا. تعاونينا انا بالماكله. غادي ناكلهم، باغا نقرا انايا. راه فقت دابا بكري، انا فيقتكم بكري باش تلبسوني وتقولوا لي فين غادا وتسولوا عليا. انا غادي نمشي نقرا انايا، باغا نعاونكم بالقرايه نتوما تعاونوا في الخدمة. بلاتي دابا انت ملي كتحتاجي شي حاجة كتجي عندي كنردك؟ لا. ها يعني انت باش غتعاونينا انت؟ بالقرايه. غتقراي وتوصلي داك الحلم اللي كنتي كتقولي انا بغيت نولي طبيبه باش الا مرض شي واحد فيكم انا نداويه، ياك قلتيها؟ ايوا دابا انت غير تبعي لي القراية ديالك والحلم ان شاء الله انا معاك حتى يتحقق، ولكن ما تدخليش في علاقتي بيني وبين اختك، انا كنعرف شنو هو كندير. صافي. هكا. ولكن يلا كولي. انت اختي الكبيرة غادي ندي لها هضرتك حيت انت بحال ماما الله يرحمها. الله يرحمها مسكين. ولكن ابتسام سمعي الكلام ديالها وديري برايا حتى وخليني ندمج. دابا انا بغيت نفهم واحد الحاجة، خشيتوني الوسط، وحده من هنا وحده من هنايا، ما فهمتش. وزعما غتفهميني ان شاء الله. المشروع ديالك غادي نقضي معاك دابا، يخليني نمشي نترزق على الله، ومشروعك غنفكر فيه وديك الساعة غنلقى ليه حل مناسب. شنو غديري؟ غنلقى لي حل مناسب، ماشي غادي نقول لك راه غنمشي عند ولد عمي ونوقف عليه، ما غنوقفش عليه، بالعكس خليه يوقف معنا في ديك الارض. وهذه هي اختي الزوينة اللي كنعرف. شي بوسه هنا، بوسه هنا، يلا حيدوا سيروا فطروا وكولوا. ودابا مشات لك شعرك باش تمشي للمدرسة. باش اختي ابتسام كتوصيك باش تقراي، وبغيتك حتى انا ان شاء الله تقراي وتولي شنو باغا تولي انت. انا ما بغيتش نولي طبيبه بحال كيما قالت لي اختي ابتسام، بغيت نولي استاذه. علاش ما كتعجبكش الطبيبة؟ كيعجبني الطبيبة كيبقاو يخدموها، كيبقاو يديروا عملية جراحية، ما كيعجبنيش داكشي. يعني كيعجبني قلبك القديم. هشيش، قلبك هشيش بحال اختك. ايوا غير تقراي وتجيبي هاد الدواء ان شاء الله شي نقطة زوينة. انا عزيز عليا نبقى dynamique، نبقى ديما نشاط. ايوا ان شاء الله وتقري الدراري. دير محاربة الامية للناس الكبار. ايوا باش هكاك بغيتك أنا ديما ما غادي- تفكريش غير في راسك، أنا تشوف غادي الناس نخدم. الاخرين. انا غادي نخدم في مدرسه privée ياكي، وغادي كاع ما غنتخلص، حيت عارفه اللي كاع ما عندو فلوس اللي عندو فلوس. هكاك تبارك بحال الله عليك حنين. حنين. ايوا هكاك نبغيك، وقريهم مزيان وما تغوتيش عليهم، هذاك الضرب شي واحد عصبك. لا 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 لا. ايوا ان شاء الله. ودابا انت جمعي كما كتبغي، ندير ليه سميتو، ندير لك هادي. ديري كتشوفها. كتشوفان. ندير لك كتشوفان وسيري لبسي سميتو، هزي المحفظة ديالك واجدة. شنو هي؟ راه هي تمايا ولا box ديالك هاتي. شتي عارفك عزيزة عليك الدنجال والبطاطا مسلوقة وصايبتهم. شكرا. يلا كولي باش ترجعي الدروس ديالك، وياك كولي مزيان. ما فيش اصلا الجوع. ما عرفتش شكون اللي كيدق، انت كولي هنا جاية، ما عرفتش شكون اللي كيدق. شكون؟ مرحبا بك مرت عمي، مرحبا. لك ساهله. نهار كبير هذا، سيري والله بنتي. الا نهار كبير هذا منين جيت. سلام. سلام، خير، لاباس عليك؟ مرحبا. ايوا هانيين كلشي مزيان. ايوا حنا مرحبا نعديو. خويا حماد. بحبك جنة اختي جميلة. يلا جيتو. يلا دير جن. ايوا ياك ما درتو مع الطريق بعدا؟ هو شوية، الحمد لله، الحمد لله على كل شيء. يلا لقيتيني نيت كنغدي نقول لها كاين بس، كاين باش بس. تعجب الدرس تاكل كاين شوية. بس. كاينش ابتسام؟ لا ابتسام ما كاينش، مشات المحل. بقى خدامه داك المحل اللي كاين هنايا. هو اللي باقا فيها، عرفتي الباطون كيتيق فيها وهداك الشيء راه خدامه. المهم انا غادي نمشي عندها نشوفها تما، بغيت في واحد الغرض. واخا سير تلقاها دابا كاينه تما. واخا. يا ويلي. واخا تبغيتي نعمر لك شي كاسات ندير لك شي حاجة. خليت ملها شوية، خليت ملها شوية ترتاح. ايوا خلي خالتي ترتاح. يا توحشتيها. توحشك الخير بنيتي. ربي يخليك. والله كي دايرين إلا نتوما مع معاك. الوقت؟ والله الا مع الوقت وصافي، ومع سميتها زينب كتقرا وابتسام الخدمة وسميتو راه مكافحة مع الوقت والزمان. هذا هو حال الدنيا. باش جري جري ما كيساليش. ما كاينش مساليه هنا مساليه. داك ما الشيء القعدة. كاين. بسم الله. السلام عليكم. هاي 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 وانت كيف حالك عمي؟ بخير. بخير. كدير مع الصحة؟ مزيان. اش كتعاود؟ والله الحمد لله. غبورات هذا اخويا. كيعرف الخدمة ديال العربية اللي ما كتساليش. واش سير واحد الوالدة. والله الحمد لله. واذا راه جيت انا وياها. خليتها عند جميلة وزينب. او مرحبا بك اخويا. الله يرحب بك جنة. الله يحفظك، الله يكبر بك. ريح ريح، ما تبقاش واقف. كيدير مع شي تماره. وانت كتشوف تماره راه ما كتساليش، راه كيقول لك تماره راه مخايبه مع العمر. داكشي اللي كان بصح. راه كان الموضوع راه كنتخاطروا على قبل دوك الخواتات. ايوا راه شفتي الكبيرة، عرفتي اللي ما جي اللي وقف معاهم شكون وقف معاهم من غيرك؟ داك الشيء كاين زعما حتى الشيء راه الوالد مشى، الوالدة مشات، شكون بقى؟ الله يرحمه عمي كان عزيز عليا بزاف. والله الا تا هو كان حاطكم في عيني وحق الله، ولكن انا ما كنساليوش نمشيو عندكم نزوروكم انت كتشوف. كنتخاطروا مع الزمان وصافي. مرحبا بكم. والله ما كرهنا شي براد ديال الشيبة، راه ما بغيتش نشرب اتاي مع الدريات، يا قلت نمشيو نشربوا معاك. انت جلس، انا غنمشي دابا نجيبو لك. مرحبا. يلا جلس. يلا نقابلك المحل. مرحبا. واخا انا حالا محلوفي جا صيفط لكم ربي. مرحبا بك مرت عمي. الله يرحب بك الجنه. ايوا كي وصلتي مع الطريق بخير؟ الحمد لله، الحمد ايوا لله. الحمد لله على سلامتكم. الحمد لله بعدا كل شيء. والله الا يلا جبدناكم نيت غير البارح. الله يجبدكم الخير والرباح، جبدتونا بالخير ولا جبدتونا لا والله لا توحشناكم هذاك الشيء وقلت لخالتي نيت على حساب ديك الارض. يا ويلي يا بنيتي، اش من الارض؟ شي الارض فين هي الشتا؟ ها قاعدة هكا كالبيت الواقف. على زعما ديك الارض غير محطوطة ما كاين والو. لا غلا لا حتى شي حاجه، شكون اللي غيقابلها؟ سحبني زعما بنادم كيتنفع منا شوية ولا شي حاجه. والو، كاين حتى شي حاجة ما كاين. ايوا مشاو المرحومين الله يرحمهم صافي. ايه راه خاص اللي قابلها وخاص اللي عنده الدراع اللي قابلها، راه راقده. ايوا سيدي والله الا مرحبا وارتاحي لك، الدار داركم. نمشي نقضي واحد الغرض وانا جاية ان شاء بك الله. ساهله بنيتي. ولا احتاجيتي شي حاجة عيط لي. بارك الله فيك. مرحبا. لا اله الا الله محمد رسول الله. ما اختي ابتسام، انا كنشرح لك قبيلة في المحل، انا ما كرهتش انا نجي المدينة نخدم ونجمع راسي وتندير لاباس العروبية، راه واخا صابات شي هاد العام وكاين الغلة مابقاش كتعطي مزيان. شوف ولد عمي، انا راه ما غاديش نلوحك، فهمتيني؟ وما غنمشيش نبدا نقلب لك عند شي وحدين برانيين، وكيقول لك واحد المثل خيرنا ما يدي غيرنا. عندك انا الصح. عندي موحل ديالي خدامه عليه كنترزق على الله فيه، انا هذا هو النهار الكبير انك تجي تخدم معايا. الله يحفظك. شوفي انت يا فصل وانا نخيط كيقول لك المثل، انا اللي قلتيها نديرها، نبدا بشوية بشوية كندير ان شاء الله لاباس. ونزيدك حاجة اخرى بالنسبة للوالده ديالك وانت، راه ما غاديش تخرجوا تكريو في الزد، غتكريو معاه تريحوا معانا في الدار، واكلين شاربين وما غيخصكم حتى شي خير. لكن لا حشومه نبقاو مزاحمينكم ولا شي حاجة. واش انا شكيت عليك؟ واش شكات عليك شي وحده من الدريات؟ عندك الصح. عائلة ديال عائلة، الا ما جيناش نهزو في بعضياتنا راه ما غنديرو حتى شي حاجة. مرحبا مرحبا. المهم انا غادي نمشي نخلص ال gardien باش نهز الموتور. وتسناني يعني ما نمشي. نعطيك شي حاجة. وايد لي. سيري خلصي ال gardien. انا حال بحلوفي في الخطة اللي ناوي نديرها تا غنديرها. اول حاجة تي غادي نصيفطك، اما ما تبقى هذوك حال مسال، الله ما يبقى غادي في الدار. ما كاين حد ولا شنو؟ واخا شريف واحد الدقيقة انا غادي نخرج. السلام عليكم. وعليكم السلام. شحال في الخاطر شريف؟ هاد الساعة ما حد خاطر والو، ما حد خاطر. راه معنا الشكاية كاينه هنا في هذا المحل. شنو الشكاية؟ باللي كاين ترويج مخدرات في هاد السكنة نيت، في هاد المحيط بالضبط. هذا اللي مشي متبشى ببنادم وداير هادشي. جاتنا اخبار باللي هاد السيدة ولا هاد السيد اللي شاد هاد المحل كيدير التجارة في المخدرات. نعم الشيطان، رانا كنبيع الزريعه وكنبيع الماكلة ديال الفراخ والماكله ديال المشاش صافي. ها انت المحل قدامك، قلب بيديك. عا كتقول هذيك قلاب والحالة حاله، واش حنا نبقاو نتجاهلوا معاك بحال هكا؟ جاني بلاغ، راه البلاغ مادام وصلنا بلاغ حنا شوف خدمتنا هذه حنا ما كنغلطوش فيها. الله يرضي عليك خلينا نقلبوا دابا. ها انت قلب الشاف، انا راه عا كنترزق على الله. ولا ما كيكون داير شي حاجة ما كيتشفش ليا في الهضرة. اول حاجة صدمت ماشي دول اللي باينين دابا. والله الشاف ديالي ما عرفتش انا والله ما عرفتش انا يا بنادم كيدخل عندي بزاف كيخرج، ما عرفتش انا شكون حط لي هادشي، والله ما ديالي الشاف، والله ما ديالي انا. مادام هادشي لقيناك قسما بالله، قسما بالله ما ديالي. سمعيني بقيت قاطعين الله يرضي عليك. شوف ما تشافش عليك انت، ما نبقاوش نهضروا بزاف. قسما بالله الشاف ما ديالي، والله ما ديالي الشاف، والله الشاف ما ديالي. اختي بغيت نقول لك واحد السر وخليه بيني وبينك بشوي. شنو هاد السر هذا؟ احمد ولد عمي مالك؟ خرج ليه من هنايا. علاش؟ كيشوف في الحيوطه بحال عندنا الذهب في الحيوطه. انت تي جالسة تعيبي فيه. انا ما تصفاش ليا داك القاعد كيكون بارك كيشرب اتاي. ولكن حشومه تقولي في الناس هكا، واش حنا علمناك فحال هكا؟ ايوا الا سمعتك شي ابتسام شنو غدير؟ راه ما يعجبهاش الحال. غتغضب عليا. ايوا شنو؟ وانت ما تقولهاش لي عندك توصلي لها. انا ما نقولهاش لا، ولكن خاصك تحشرني. وبلاتي بغيت نسولك، انت فاش كاع ما كيعجبك شي واحد اش كتمشي تقولي؟ ما يمكنش نقول للناس انك كتعجبونا ولا ما كتعجبونا. كتقوليها في خاطرك. كنقولها في خاطري. وانا خاطري هو انتيا. ياك. الله يخليك ليا، هادشي اللي كيعجبني فيك انك صريحه، ولكن من الافضل بلا ما تصارحي الناس الاخرين، فهمتي؟ باش تبقاي عزيزه عليهم. صافي. صافي. فهمت. ما شكون اللي كيصوني لي؟ اي اختي ابتسام، شتي شنو؟ ناري عمرها طويل. ناري غنقولها لها تسمعك مشيتي فيها. الو ابتسام. الو، شكون معايا؟ انا جميلة. ابتسام اختي. كيفاش كاين في الكوميساريه؟ مالها ياك لاباس؟ شنو هو المشكل؟ صافي فينا بلاصة، هانا جاية دابا. بلاتي شنو؟ نمشي عند اختك، ما عرفتش مالها، سينتي المدرسة شي واحد وانا مشات جاية. معاه؟ ما عرفتش، سيري المدرسة وهانا جاية. صافي انا نمشي نبدل الحوايج. مشكلة هادي عاوتاني، منين جا هاد المشكل تا هو؟ كيفاش هادي اللي عمرها كانت وعمرني توقعتها؟ اختي مخدرات، شنو العلاقة ديالها بالمخدرات؟ وهي خدامه بعرق كتافه ما موالفاش لها، واختي ما مبلياش، كيفاش طالع هادشي؟ يكون زعما شي واحد باغي فيها، ولا تكون زعما باغا تعيشنا بداك الشيء؟ لا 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 ما يمكنش. غنمشي واقيلا عند خالتي خديجة وحمد، يقدروا يعاونوني ويجيو يشهدوا معاه بلا اختي غير مظلومة. بعد كان وصلها اختي زينب. يا ربي الله. شوفوا فين مشاو. مشاو دبر راسهم، مشي بلا رجعه. جميلة راه عيطوا على البوليس قبيلة، عيطوا على قبل ابتسام، قالت لها المخدرات في المحل. عبرتي عليهم بلا ما تعيق بيا. عبرتي عليكم، ما درتيش هذاك الشيء كنت غنهلا نمشي نديرو. ادوي واش غادي دير هادشي؟ هادشي صعيب. ما خلي تخافش لي انا. عليا، ما تخافش عليا. المهم كيف اتفقنا تجي هنايا، شحال الوقت يجي معطلة فيه هي؟ ولا عليك تماك، انا تعرفني عارفين شنو نقول، عارفين غنحمر معاها الدقة. تضرب عليك يجي كاعي وجي زعما قاتله اختها. انت فين كنتي؟ شحال في الساعة دابا؟ شحال في الساعة؟ هتواصل معاك الوالدة تصنتي لها. ما كنتش هاد الساعة من 8 ولا ما عرفت من الساعة وانت كاع حتى الدقة. شحال في الساعة دابا؟ انا مالك ما في اخبارك والو. اش اخباري؟ اختي ابتسام. ما خصك ابتسام. شدوها البوليس وعبروا عليك ولا دارت علاش؟ باقا دابا في الكوميساريه. كون ما كديرها ما يشدوهاش، حتى واحد ما كتشد بلا الديران. انا نقول لك نيتك اخالتي، انت عارفه ابتسام الديرة واش هي من داك النوع متهمينه بالمخدرات. ما شكون عطا عليها؟ ومالها هي مبليه. جميلة حنا ما كناش عايشين معاكم، ما تعرف تكون كنت هذاك المحل ديالها هكاك وكتبيع داك الشيء زعما. لا لا انا اللي عارفه اختي مزيان، ما ديرهاش اختي ما ديرهاش. اش كدير الوالدة نهضروا؟ راني كنهضر معاك، راني كنهضر معاك، وكون دارتو هي هذاك المحل ديالها انت، انا الشيء هذيك انت. خالتي علاش انا نقول لك حاجة وانت تقول لي حاجة مني؟ شوفي اخر مرة تخوت على الوالدة ولا الخيدار على شتك. واش هبط يدك وهضر مقاد، انا كندوي على اختي. الوالدة منك لها. واش ما تلقاوش معايا شي حل؟ واش ما تحشميش؟ ما كتحشميش تطرقي في عينيك هكاك؟ وانا جيت باش تلقاو معايا شي حل اختي دابا في الكوميساريه. واش من حل بغات تشديني زعما تغرقيني؟ وغتبات تمايا. وانا مالي قلت لك سيري بيع هذاك الشيء. نيتك اخالتي هذا هو الدم. وتاش من دم، تاش من دم، تاش من دم، تاش من دم، تغطى راسي يا مخي، رجعني بعدي مني، رجعني بعدي مني، عطيني اتساع. خالتي انا كنقول لك عاونيني. باش نعاونك وتصيفط لي العادر، رجعني بعدي مني، عطيني اتساع، خلي مني. الوالدة اليوم هذيك كتبت في الدس. غنبيتها في الكوزينة تا الطواليت. هي وختها الصغيرة. طلع عندي نطولو نقصرو. وهاد الدار هادي ما كانش نبيعوها ونزيد نويك خلف من هنايا نرجعوا. دابا تندبر على شي سمسار يكون نيت باش يجي بعيد، غير نعطيه ندور معاه دوره صحيحه ونجمع بوها جمعه وحده. هكا والله خنا عندك تحني فيها. اما نحنش فيها، هما كانوا فيا باش نحن فيهم، حيت قاعد بعد مني. اهو صافي تبارك الله. لا عندي اختي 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 ولا مالك منك لاختك. استغفر الله العلي العظيم. ما عندنا هاد المشاكل كامل يا ربي. مالك اختي؟ ربي. مالك؟ جيت والو. ها مشيت عند الكوميسارية. مالها؟ ها مشيت دودة فاش عيطوا ليا قبيلة قالوا لك بقاو عند المخدرات. شكون دارهم ليها؟ بس غير عارف شكون اللي دارهم لها، حتى واحد ما بغى يسمع كلمة ديال الحق. بلاتي عرفت شكون. الموضوع اللي درت معاك انا وياه، انا وياك ليها، قلت لك احمد يكون غير هو. لا جاب احمد الهضرة، هادشي راه دار لها في المحل، ولكن هو كاع ما كاين معاه في المحل. ولكن كيفاش انا فاش غيدير؟ كيكون كيهضر معايا ولد عمي احمد ما كنشوفو بحال فيه stress، ما كيقدش يدوي مزيان، بحال طامع، بحال داير شي حاجة ماشي هي هذيك. هادشي غير كيبان لك حيت انت ما كتحمليهش وصافي، ولكن هي انا ما فهمتش انا منين تسلط علينا هادشي. هادشي تاوي الخير. مشيت دابا هاد الماتش عمي كنعاود لها، قالت لك سيري باتو ليها. باتو هنايا؟ نباتو اليوم هنا. والبرد. شنو غندير؟ قوي شخصيتك اختي، قوي شخصيتك. علاش من نقوي شخصيتي ودي اختي؟ كون كنت انا في بلاصتك وما مشيتش نتفت عطيتها شي تشنتيفه. راه كيبان لك هادشي normal، ولكن عاد شوية الحال. هيدا شي تاوي الخير، غنصبر بين ما جات اختي. عرفتي انا اش غادي ندير؟ غادي نمشي، غادي نبقى غادا من وراها كشي الفيعه، غادا باغا تاخذ لها تطلق عليها السم بحال هكاك، ولكن انا كاع ما مسمومة بحال الشخصية ديالها هي. غادي نعرف شكون هي، غادي نعرفها مع من كتهضر، وغادي نتبع الحروف ديالها، غادي نعربهم في راسي. معليش الشيطان ما خصكش تكوني بحال هكا، ما تبادليش الناس نفس الحاجة ديالهم. ولكن انت كنت عاملك خايبة. خلينا اليوم غادي نصبر هاد النهار، عندنا غير ليلة وحده صافي، وان شاء الله كلشي غيرجع كما كان. نريد باردين سخونة، وقيلا مريضة. زينب وحشي باش كتحسي؟ شك سخونة بزاف، قيسلك يدك. مالك مريضة؟ عندك السبيطار؟ جيب لي الفونطولين ديالي، ما كنت ندير والو. جيبك فونطولين؟ ما درتيش؟ باش انا نمشي نقلب عليك. جاك البرد؟ كنحس بالترعديدة. نعطي مسكين غادي نفاق. نمشي نبقى نادم دابا غيبدا يغوت. خصني نمسك السبيطار ضروري. ناضي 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 نمشي انا وياك السبيطار. البرد. غنعطي شوية راسك سخون. وي ناضي يلا نمشي. زيدي لبسي. نمشي فينا. لبسي بانطوفك. تقول لي التليفون دار الغابرين. الغابرين؟ انا اللي خليني نسولك فين مشاو، ياك ما يكونوا مشاو ديكلارا ولا مشاو يجاهدوا على الجيران. علاش الشهادة على الجيران؟ علاش ديكراريهم؟ انت اللي خاشي لهم يدهم في الجيب وكتسرق فيهم. انت البارح ملي درتي هذيك جميلة كره مشات ما تقول بنادم وخلاتي فيها شي اماره. وتمني الحمقى غنضربها بالجيران غتبان، هو تا ضربت اللحم الحي ما يتعراش. سكتي هاكا خذي راحتك. غير بشوية هذاك بشوية. قولوا لي سعد تكون فرحان، انت داعي تسولك اتبع لك فين داعي؟ بشوية. جاي كنت بوحدو. بشوية. راه سولتك الوالدة جاوبيها. فين ديتي؟ انا الدريه مريضه. مريضه باين عليها. صحاب عمي الله يرحمك كيربي، شو التربية كي طلعت. شنو طلعت لها السخانه بالليل؟ شو اش غديري؟ شوفي الوالدة شوفي. غندير فيها لله، غنصاوب لها واحد العشبه تشربها. لا لا، ما كتشربش العشوب. وانت سكتي. سكتي تشربي. راه هي asthmatique، ما تشربش العشوب. اش تعرفي؟ شوفي، راه الطبيب عطاه واحد الله الله، اش تعرفي؟ اش تعرفي؟ ملي تقول غتجيب لك شي عشوب باش تعطيها هاد البعله وكذا اختك، خليها تجيب لها عشوب وانتي silence. شو silence؟ راه السيد عطاه الطبيب الدواء، راه الدريه باقا صغيرة و asthmatique من الفوق. شوفي، العشوب احسن من لا لا، ما كنامنش بالعشوب. والله بابا تنصفي عليها، نبدا بالصغيره وتبقى ليا الكبيرة. يلا، لان حنا كاع غنبقاو حزرو نبزرو. يلا. غنمشي ندي ليها هذا تشربو دقه بطلة. اسمع، نقول لك واحد الكلمه، الوالدة مشي لا باقا صغيرة، داز ودوزت في الدنيا، عارفه شنو كدير، خليها تشرب العشوب. بعد منها، راه الدريه asthmatique، واش باغي تخرج عليها؟ ديري لي الدريه عندي. خالتي، راه الدريه asthmatique. وحات معاك. عطاني الطبيب شنو. وحات معاك غاتشي. عطاني الطبيب شنو نشرب. العشوب ديال ماشي ديال، خلي الدريه تشرب. ما تقد تشربهم، واعرين. شرب. هذا فهاد الله. شربي، شرطي شرطي. شربي. شرطي. شرطي. شرطي كاك مرة، شربي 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 شربي. خالتي، صافي، بركة عليها، بركة. شو هادشي؟ الا داروا لي شي حاجة والله كنشوفك يخلصهم من هنا لجهنم. يا ربي، ها خالتي ما كتسمعش شوية باش كتحسي. زينب، باش كتحسي زينب؟ زينب، شوية؟ ناري، قلبك يضرب بزاف يا ويلي، جمدو دري جمدات. زينب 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 زينب، اختي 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 اختي، الله يا ربي، شنو دايرة لك اختي؟ الله. واخيرا ها قد هاد الدنيا نقول لك كندوي معاك. اش بغيتي؟ هادشي اللي بغيتي؟ هادشي اللي درتي دابا؟ شد الدريه. الله يرحمها، واختك الاخرى مشات للحبس. يعني انت سبب ابتسام، نتايا انت سبابه. انا اللي صيفطتها للحبس، عرفتي علاش؟ حيت ما كنحملكمش، عمي تا ما كنحملوش، ونزيدك انا اللي درت لها داك الشيء باش صيفطتها 15 عام ديال الحبس. نحط ودابا غتخرجي من هاد الدار هادي. ما عندي فين نمشي، هادي هي دارنا، نجلس هنا ونتسنى اختي. يا بقيتي تسني اختك غنتبعك لهاد الصغيرة غدا ان شاء الله، ما نلقاكش هنا، فاهمين؟ الله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق. الحمد لله، دابا الحرية، ولكن والله لا بقات سوداء. اختي مشات، اختي داني، اختي الله على اختي، الله بقات لك غير التجربة ديالك اللي شافها الراحة. خرج عليك اختي، خرج عليك هاديك اللي خرجت عليك. شنو غتدك اختي؟ الله على اختي، الله. ها اختي زينب، فين مشيتي؟ اختي اختي ابتسام صيفطها الحبس. الله يا ربي. يا لا لا الله لا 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 لا. اختي ابتسام ما صارت الحالة؟ دوزيني فين داوها؟ قتلوها. شكون اللي قتلها؟ ديك مرت عمي وأمي. ما قدام عيني. واش مركزة؟ هما اللي جراو عليهم من الدار، جراو عليهم الدار. اللي كنت حبيبتي لا حاسين وحشتك. شنو توحش؟ لا بقات فيه. مشكلة هادي الوقت فات وخلتني انا راه ناتني في هاد البلاصة هادي. السلامة. أنا فريدة. لاباس؟ ضحكتك ليا. مصحة. والله إلا الحمد لله. غادي راه محال واش غادي تجي؟ لسه. انا قلت غترهنيني عاوتاني. لا لا شنو نراهنك من نيشك. المهم كي دايرة نتيا؟ الله يحفظك. كي داير مالين الدار شافوك بعدا؟ صافي انا شنو جيت بالضرب اش كاين؟ حتى انا هضرت معاك في داك ال plan اللي كنا في الحبس، قلت لك شنو هو فيه. انا معاك فيه مش على القرب. انا ملي جيت شفت اختي في واحد الحالة يرجلها في الزنقة بحال 16 بحال الحماقات. ما تقوليهاش. ما نكذبش عليك، وليت بغيت غنشدو في شي بلاصة ما كتخرجش. لا لا لا، خلي شوفي داكشي بالعقل باش ما نديروش المشاكل، داكشي بالعقل وداكشي ضربي عليه. داكشي علاش انا قصدتك انتيا. كوني هاني اختي واش انا ندوزك دابا انايا. شوفي حطك تباني ليا. صافي كوني انا ماشي نبدل نضرب شي حاجة اخرى. لا راك تباني ليا classe وانا خليتي هذيك. غنبدل شي manteau نحطو. المهم ما علينا، راه هو دابا انا داك السيد انا بغيتك تنتقمي منه، فهمتي؟ وكلشي على حسابي. كوني هانيه، فهمتيني؟ ديريني اختك، ديريني اختك، ديريني اختك. علاش؟ حيت ملي خرجت وشفت اختي بديك الحالة ما نكذبش عليك ما حملتش راسي، وليت بغيت غير نشوفو غنشوفو، ولكن اش غنقول لك؟ صافي كوني هانيه. شوفي داكشي ضربي عليا اليوم غتجيك اخبار. الله يحفظك. والله حتى اليوم غتجيك اخبار. يلا تهلا. يلا الله يحفظك ليا. يلا الله يحفظك. يلا يلا ان شاء الله. المهم هاد ال plan هذا انا قاديتو، نمشي دابا عند الخوادريه نشوفها كيف بقيت. الله الله على جو كيدير سبحان الله العظيم. هذه شي تسافيره ولا شي السلام خروج. عليكم خويا. وعليكم السلام ورحمة الله. لاباس عليك؟ ça va الحمد لله، كنتي بخير؟ عارف خويا بغيت نسولك الا كان ممكن واحد دقيقة من وقتك. مرحبا اختي. لا اختي ما مزوم ما والو. صافي. المهم انا واحد يلاه جيت من الخارج ياك، باغا هنا ندير projet ديالي في المغرب، كنقلب على شي سمسار ولا شي محل كذا، يعني يشوف لي شي محل هو اللي نقدر نخدم فيه، وانت انا عاونت. جاب الله هادي. مرحبا اختي. شوفي جيتي عند الشخص المناسب. هنايا كاينين بزاف ديال البروجيات بغات ديريهم، راه مزيان لك نتيا. انا نوقف معاك اي حاجة بغيتيها، غير ثقي فيا وديري النية. انت ما يخصك معايا حتى شي خطه ديالك راه كاينه. شوف اختي انت باينة انسانه معقولة من وجهك، هادشي كاع ما كيحتاج الشرح ولا شي حاجة. انت نمشيو نريحو في شي كافي وفاهمين ال projet اللي بغات ديري، انا عندي الناس اللي غيوقفوا معاك. خويا مرحبا، تفضل. صافي صافي يلا مرحبا. مرحبا. شنو سميتك بعدا؟ انت آية. يوفيك الخير وتستاهلي وعطيتيني الامان، طلعتي لي شاني وعلامي قدام العديان. محال نلقى كيما انتيا. projet اللي قلت لك باغا ندير، بغيت ندير شي محل ديال التنقافيت ومكره زعما شي دريات اخرين تشوفهم ليا يخدموا معايا. صافي après راه كنت عارف شي الاخر. بصح وعليكم السلام. شكرا. شكرا. شوف اختي آية، هذا الموضوع هذا غدير على حسابي انايا. انا غنقوم في هاد الاجراءات من الاول حتى الاخر. انا كنعرف بزاف ديال الناس باغيين يخدموا في هذا ال domaine هذا. انا غير عطيني الوكالة ولا عطيني اي حاجة، الموافقة ديالك. صافي كون هاني، حتى انا هادشي اللي بغيت. يعني une fois بنت لي دري معقول وبعقلك ثقت فيك. بارك يعني الله راه فيك. نامنك على شي حوايج اللي راك انت فهمتيني، فلوسي وكلشي غنامنك عليه. انا راني ثقة، انا راه الله شهد ليا، وحتى من الوالدة راه حتى هي تخدم معاك وحتى هي راه ثقة وكيعرفوها الناس كاملين. شوف يا اختي آية، غتعطيني 2 دقائق غنمشي نعيط للوالده دابا، نعلم بهذا الشيء اللي قلتي لي دابا. شي راه توجد لي العيالات، توجد لي شي بنات وتشتغلنا على خاطرك. صافي مرحبا خويا. انا معاك دابا. سيري خلاص. صافي قضيت لك الامور، الوالدة راه فرحات وبغات هذا الشيء هذا. شرب قويبتك شرب. بسم الله. وهاد الشيء راه غتساليني واحد العراضه اللي هي فعلا تعرف. مرحبا، حتى انا العراضه على حسابي ان شاء الله. قولي لي، نعم. متزوجة، مخطوبه، داوت شي واحد؟ هاد الساعة باقي كنتسنى في المكتب. مزيان والله لا مزيان. غادي نمشي نحيدو من هنا. واخا نكملو قهوتنا ونتحركو صافي. صافي. اش بغيتي؟ باغا فلوسك ونهار الرجوع عندي غنعطيك لك بلا ما تبرص ليا مخي. انا راه مخي دوكا راه برزط. كتسالي لي مليون، اش كتسالي لي؟ 4 ريالات صداع من الراس. يعوذ بالله. تفو، انا جي يبخ لك السم في اعرامك. اش بغيتي دوكا؟ اش بغيتي؟ اش بغيتي؟ وسير بحال اللي يعطيني 9 راه غنقطع لك. سيري بسلامه، غنشوف شكون كيدق. لطيف. تو. شكون قريب؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. كي دايرة؟ بخير مرت عمي؟ الحمد لله. غنبقاو واقفين هنا قدام الباب انا اختي. ودخلوا دخلوا. مرحبا. دخلوا، مرحبا، دخلوا. يا بسم الله. هادوك اللي جايين برزتين دابا اش باغي؟ الله يسمع الاخبار الخير. من نيتك علاش كدوي معاها بحال هكا؟ ما خلات ما دارت فينا وقاتله لي اختي من الفوق. شوفي انا عارفه شنو هو كندير، انا حلفت حتى ننتقم وغادي ننتقم، وهادشي اللي كندير فيه طريقه فنية. عندي الشرح ديال اختي باقي ما تنساش. صافي سكتي هي جاية. ايوا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ لاباس الحمد لله. امرت عمي. اش تعاودوا؟ وما قلتيش لي على سلامتك. وبدا الله جاياكم الطريق. ايوا على سلامتك. الله يسلمك امرت عمي. اش تعاودوا؟ لاباس عليكم؟ بخير الحمد لله. انا مرت عمي بغيت نعرف واحد الحاجة. الله يسمعنا اخبار الخير. الوالد شنو هو تصرف فيكم؟ مالي شنو درت انايا؟ شنو درت؟ انت لحتي لي اختي الزنقة، انا مشيت للحبس ما عرفتش شكون اللي دار ليا داكشي في الحانوت ديالي، اختنا الصغيرة ماتت، حنا شنو ذنبنا في هادشي كامل؟ اختك انا ما جاتش على انا، كانت كتقبح على ولدي، جيت لقيته هو مخرجها. ماشي وانا خالتي غادي تقبح على ولدك. هادشي اللي قال ليا. دابا مرت عمي شنقول لك، راه ما بقى عندنا حد، راه انتوما والله سبحانه وتعالى. وانا شنو غندير لك؟ ما نقدرش ندير شي حاجة بلا شوار ولدي. ايه يا مرت عمي كلامك هو الكبير، ولكن حنا هادشي راه ديالنا وفي ملكنا، كيفاش تحول عندكم نتوما؟ وفين غنعيشوا حنايا؟ كحاول الزنقة. ما بقيناش فاكره خالتي ملي كنا غابرين هاد الايامات، ما عرفني واش كلينا ولا شربنا ولا شنو درت. عاد زيدي الاخرى هي في الموت ديال اختي اللي ما بقيت كنفكر حتى شي حاجة. شنو درت ديك الدريه الصغيرة؟ هذيك ملائكة. وشنو المعمول؟ انا شنو غندير لكم؟ واختك انا ما درت شي حاجة، انا شريتها شي حشوب بقيت تشربو كانت فيها السخانه. ها كانت فيها السخانه، ها نديرو هذيك حشوب ودرتيها وكانت فيها السخانه عطيتها. وانا شنو ذنبي نمشي للحباسات؟ ها انا كنترزق على الله بين خواتاتي باش ما نخليهم يتخصصوا من حتى شي حاجة. ناض ولدك شنو هو دار؟ انا الثقة اللي فيا فتحت ليه المحل وجلستو، حط لي داكشي وصيفطني ها باش تلعبوا كيف ما بغيتو في خواتاتي. شي شردتوها وشي وحده قتلتوها. ها هذا هو المصير ديال الوالد ديالي. انا اختك ما قتلتيهاش، انا قلت لك شربت عشوب، شربتها باش تطيح لي السخانه. خالتي ولدك حمد حط كل شيء في الكوميساريه، كل شيء عاودو، حيت انا هذا لا داكشي علاش خرجوني من الحبس. خبرنا شنو دار حمد، حمد ولدي اللي دار لكم، باش صيفطها للحبس. حمد ولدي اللي دار لكم مخدرات. حمد اللي دار لينا المخدرات. تعرف وانتم اللي قتلتوا لينا اختنا، والبوليس راه اعتقلوا حمد دابا. ويلي كيفاش ولدي تشد؟ حول ولدي ما تبقاش كيجي للدار. اختي اش نقول لك بنتي، ولدي ما درت شي حاجة، انا اللي درت كلشي. انا مرت عمي، انا واختي ما غاديش نساو الطعام اللي شاركنا، وما غاديش نتابعوك لا انت لا ولدك، ولكن بغيت حاجة وحده نعرفها، وديك الساعة حتى شي حاجة ما غاديش تاديك. شكون اللي قتل اختي؟ انا اللي درت لها السم وقتلتها انا، الله العقل وما دير. وشكون اللي حط لي داك العجب في المحل؟ ولدي اللي مشى اتفق معايا ومشى دار داكشي، دار ليا تشاور معايا ومشى حط لك باش تبقى ليا المحل ويبقى ليا الدار انا وياه. دابا باش كتحسي بالضمير ديالك مرتاح؟ ما مرتاح، ما ترتاحيتش ابدا. واش ترتاحيت؟ المهم الله يرحمها كانت كتقول عليا دايما ما كانتش مرتاحة لا لحمد لا خالتي، ولكن ما تيقتهاش خسارة. خاصنا نمشيو دابا، يمكن تعطلنا. ظهر الحق وزهق الباطل. الله يعاونها مرت عمي. امين. هادشي كامل ان شاء الله غادي يمشي الحمد لله. لا اله الا الله محمد رسول الله. شكون؟ ريب. السلام عليكم. وعليكم السلام. أنسة خديجة دي؟ أنا خديجة. إيه أنت خديجة، كتراعدي عليا مالك؟ علاش كنتراعد؟ حاسة براسك داير شي حاجة؟ شنو داير ولدي؟ ما دايرش شي حاجة. عندنا بلاغ بالقبض عليك. علاش ماني وليدي؟ على تهمة ديال القتل والتحريض والفساد. الله يا وليد الله. هادشي كاع كامل الشريف عندك. الله يا وليد الله. أو عندك مش عندك الورقة؟ عندي الورقة. لا عندي الورقة ديال الدخول والتسجيل. كلشي عندي. تنهار الشيطان. مرحبا. تنهار الشيطان.